والآخرة إنا نسألك متوسلين بهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبارك لنا في تعلمنا وتعليمنا ومطالعتنا وكسبنا ومعيشاتنا وتجاراتنا وزراعتنا وحركاتنا وسكناتنا وأولادنا وأزواجنا وآبائنا وأمهاتنا بركة تامة خاصة في مجلسنا هذا بركة تامة كما باركت وسلمت وأنعمت على عبادك الصالحين يسر عسيرنا سهل أمورنا فرج أحزاننا وقض حوائجنا واشف أمراضنا وأمراض مرضانا واشفها كلها يا شافي من الأمراض الظاهرية والباطنية والجسمانية والروحانية والشيطانية والنفريطية كلها يا شافي من الأمراض ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلى حضرة روح نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى حضرة نبي الله الخضر عليه السلام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى حضرة جميع الأنبياء والصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى أرواح جميع الأولياء والعلماء والشهداء والزهداء والزاهدين والصالحين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى أرواح مشايخنا القادرية والرفاعية والشاذلية ومشايخ كل طريقة مرضية عند الله وعند رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى أرواح والدنا ومشايخنا وأساتذتنا وأمواتنا وأموات المسلمين رضوان الله تعالى عنهم وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس يا الله الحمد لله رب العالمين وزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي سلطانك سبحانك لا نحصي عليك كما صليت على الله اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد صلاة القلوب وتقدس بها سبحاننا وتعالى علينا ولا والدنا وشيخنا ولا ساتنا ولا مقامنا جلال والإكرام اللهم إنا بحق والذي والصلاة الكريم كل خير وانجنا يا مولانا خير وانفعنا وأولادنا وأزواجنا وأصحابنا وأحبابنا من فتنة مضيف إنك ولي كل خير ومتفق كل خير يا الراحمين منا سميع وعلينا تواب رحيم آمين برحمتك يا صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم جددوا إيمانكم ونوروا قلوبكم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله عليه وسلم يا الله يا الله لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله يا الله يا الله لا إله
إلا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله يا رحمن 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 يا الله لا إله إلا الله يا رحيم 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 يا الله لا إله إلا الله يا ملك يا الله لا إله إلا الله يا ملك يا الله لا إله إلا الله يا ملك يا الله لا إله إلا الله يا قدوس يا الله لا إله إلا الله يا قدوس يا الله لا إله إلا الله يا قدوس يا الله لا إله إلا الله يا سلام يا الله لا إله إلا الله يا سلام يا الله لا إله إلا الله يا سلام يا الله لا إله إلا الله يا مؤمن يا الله لا إله إلا الله يا مؤمن يا الله لا إله إلا الله يا مؤمن يا الله لا إله إلا الله يا مهيمن يا الله لا إله إلا الله يا مهيمن يا الله لا إله إلا الله يا مهيمن يا الله لا إله إلا الله يا عزيز يا الله لا إله إلا الله يا عزيز يا الله لا إله إلا الله يا عزيز يا الله لا إله إلا الله يا جبار يا الله لا إله إلا الله يا جبار يا الله لا إله إلا الله يا جبار يا الله لا إله إلا الله إلهي يا مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات واشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض ادفع آفاتنا يا ضافي الآفات اللهم ادفع آفاتنا يا ضافي الآفات متكبر يا الله لا إله إلا الله يا متكبر يا الله لا إله إلا الله يا متكبر يا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا خالق يا الله لا إله إلا الله يا خالق يا الله لا إله إلا الله يا بارئ يا الله لا إله إلا الله يا بارئ يا الله لا إله إلا الله يا بارئ يا الله لا إله إلا الله يا مصور يا الله لا إله إلا الله يا مصور يا الله لا إله يا مصور يا الله لا إله إلا الله يا غفار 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 يا الله لا إله إلا الله يا قهار يا الله لا إله إلا الله يا قهار يا الله لا إله إلا الله يا وهاب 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 يا الله لا إله إلا الله يا رزاق يا الله لا إله إلا الله يا رزاق يا الله لا إله إلا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا الله يا فتاح يا الله لا إله إلا الله يا عليم يا الله لا إله إلا الله يا عليم يا الله لا إله إلا الله يا عليم يا الله لا إله إلا الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات واشف أمراضنا يا
شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض عفاتنا يا ضافي الآفات اللهم دفع عفاتنا يا دافي الآفات يا الله لا إله إلا الله يا قابض يا الله لا إله إلا الله يا قابض يا الله لا إله إلا الله يا قابض يا الله لا إله إلا الله باسط يا الله لا إله إلا الله يا باسط يا الله لا إله إلا الله يا باسط يا الله لا إله إلا الله يا باسط يا الله لا إله إلا الله حافظ يا الله لا إله إلا الله يا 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 رافع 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 يا الله لا إله إلا الله يا معز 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 يا الله لا إله إلا الله يا مذل يا الله لا إله إلا الله يا مذل يا الله لا إله إلا الله يا سميع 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 يا الله لا إله إلا الله يا بصير يا الله لا إله إلا الله يا بصير يا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا حكم يا الله لا إله إلا الله يا حكم يا الله لا إله إلا الله يا عدل يا الله لا إله إلا الله يا عدل يا الله لا إله إلا الله يا عدل يا الله لا إله إلا الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم ارفع عفاتنا يا ضافي الآفات اللهم ادفع عفاتنا يا دافي الآفات لطيف يا الله لا إله إلا الله يا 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 خبير يا الله لا إله إلا الله يا خبير يا الله لا إله إلا الله يا خبير يا الله لا إله إلا الله يا حليم يا الله لا إله إلا الله يا حليم يا الله لا إله إلا الله يا حليم يا الله لا إله إلا الله يا عظيم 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 الله لا إله إلا الله يا غفور يا الله لا إله إلا الله يا غفور يا الله لا إله إلا الله يا غفور يا الله لا إله إلا الله يا شكور يا الله لا إله إلا الله يا شكور يا الله لا إله إلا الله يا شكور يا الله لا إله إلا الله يا علي يا الله لا إله إلا الله يا علي يا الله لا إله إلا الله يا علي يا الله لا إله إلا الله يا كبير يا الله لا إله إلا الله يا كبير يا الله لا إله إلا الله يا كبير يا الله لا إله إلا الله يا حفيظ يا الله لا إله إلا الله يا حفيظ يا الله لا إله إلا الله يا حفيظ يا الله لا إله إلا الله يا مقيت يا الله لا إله إلا الله يا مقيت يا الله لا إله إلا الله يا مقيت يا الله لا إله إلا الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي
إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم ادفع عافاتنا يا دافي العافات اللهم ادفع عافاتنا يا دافي العافات يا حسيب يا الله لا إله إلا الله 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 يا جليل يا الله لا إله إلا الله يا جليل يا الله لا إله إلا الله يا جليل يا الله لا إله إلا الله يا كريم يا الله لا إله إلا الله يا كريم يا الله لا إله إلا الله يا كريم يا الله لا إله إلا الله يا رقيب يا الله لا إله إلا الله يا رقيب يا الله لا إله إلا الله يا رقيب يا الله لا إله إلا الله يا مجيب يا الله لا إله إلا الله يا مجيب يا الله لا إله إلا الله يا مجيب يا الله لا إله إلا الله يا واسع يا الله لا إله إلا الله يا واسع يا الله لا إله إلا الله يا واسع يا الله لا إله إلا الله يا حكيم يا الله لا إله إلا الله يا حكيم يا الله لا إله إلا الله يا حكيم يا الله لا إله إلا الله يا ودود يا الله لا إله إلا الله يا ودود يا الله لا إله إلا الله يا ودود يا الله لا إله إلا الله يا مجيد يا الله لا إله إلا الله يا مجيد يا الله لا إله إلا الله يا مجيد يا الله لا إله إلا الله يا باعث يا الله لا إله إلا الله يا باعث يا الله لا إله إلا الله يا باعث يا الله لا إله إلا الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم ادفع عافاتنا يا دافي العافات اللهم ادفع عافاتنا يا دافي يا العافات شهيد يا الله لا إله إلا الله يا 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 حق يا الله لا إله إلا الله يا حق يا الله لا إله إلا الله يا حق يا الله لا إله إلا الله يا وكيل يا الله لا إله إلا الله يا وكيل يا الله لا إله إلا الله يا وكيل يا الله لا إله إلا الله يا قوي يا الله لا إله إلا الله يا قوي يا الله لا إله إلا الله يا قوي يا الله لا إله إلا الله يا متين يا الله لا إله إلا الله يا متين يا الله لا إله إلا الله يا متين يا الله لا إله إلا الله يا ولي يا الله لا إله إلا الله يا ولي يا الله لا إله إلا الله يا ولي يا الله لا إله إلا الله يا حميد يا الله لا إله إلا الله يا حميد يا الله لا إله إلا الله يا حميد يا الله لا إله إلا الله يا محسن يا الله لا إله إلا الله يا محسن يا الله لا إله إلا الله يا محسن يا الله لا إله إلا الله يا مبدع يا الله لا إله إلا الله يا مبدع يا الله لا إله إلا الله يا مبدع يا الله لا إله إلا الله يا معيد يا الله لا إله إلا الله يا معيد يا الله لا إله إلا الله يا معيد يا الله لا إله إلا الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم ادفع عافاتنا يا دافي العافات اللهم ادفع عافاتنا يا دافي الآفات
يا محسن يا الله لا إله إلا الله يا محسن يا الله لا إله إلا الله يا محسن يا الله لا إله إلا الله يا مميت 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 يا الله لا إله إلا الله يا حي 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 يا الله لا إله إلا الله يا قيوم يا الله لا إله إلا الله يا قيوم يا الله لا إله إلا الله يا قيوم يا الله لا إله إلا الله يا واجد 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 يا الله لا إله إلا الله يا ماجد يا الله لا إله إلا الله يا ماجد يا الله لا إله إلا الله يا واحد يا الله لا إله إلا الله يا واحد يا الله لا إله إلا الله يا واحد يا الله لا إله إلا الله يا أحد يا الله لا إله إلا الله يا أحد يا الله لا إله إلا الله يا أحد يا الله لا إله إلا الله يا صمد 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 يا الله لا إله إلا الله يا قادر يا الله لا إله إلا الله يا قادر يا الله لا إله إلا الله يا قادر يا الله لا إله إلا الله أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اغفر آفاتنا يا ضافي الآفات اللهم اغفر آفاتنا يا ضافي الآفات يا الله لا إله إلا الله يا مقتدر يا الله لا إله إلا الله يا مقتدر يا الله لا إله إلا الله يا مقتدر يا الله لا إله إلا الله يا مقدم يا الله لا إله إلا الله يا مقدم يا الله لا إله إلا الله يا مقدم يا الله لا إله إلا الله يا مؤخر يا الله لا إله إلا الله يا مؤخر يا الله لا إله إلا الله يا مؤخر يا الله لا إله إلا الله يا أول يا الله لا إله إلا الله يا أول يا الله لا إله إلا الله يا أول يا الله لا إله إلا الله يا آخر يا الله لا إله إلا الله يا آخر يا الله لا إله إلا الله يا آخر يا الله لا إله إلا الله يا ظاهر يا الله لا إله إلا الله يا ظاهر يا الله لا إله إلا الله يا ظاهر يا الله لا إله إلا الله يا باطن يا الله لا إله إلا الله يا باطن يا الله لا إله إلا الله يا باطن يا الله لا إله إلا الله يا ولي يا الله لا إله إلا الله يا ولي يا الله لا إله إلا الله يا ولي يا الله لا إله إلا الله يا متعالي يا الله لا إله إلا الله يا متعالي يا الله لا إله إلا الله يا متعالي يا الله لا إله إلا الله يا بر يا الله لا إله إلا الله يا بر يا الله لا إله إلا الله يا بر يا الله لا إله إلا الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اغفر آفاتنا يا ضيافي الآفات
اللهم ادفع آفاتنا يا دافع الآفات يا تواب يا الله لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله يا منتقم يا الله لا إله إلا الله يا منتقم يا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا عفو يا الله لا إله إلا الله يا عفو يا الله لا إله إلا الله يا رؤوف يا الله لا إله إلا الله يا رؤوف يا الله لا إله إلا الله يا رؤوف يا الله لا إله إلا الله يا مالك الملك يا الله لا إله إلا الله يا مالك الملك يا الله لا إله إلا الله يا مالك الملك يا الله لا إله إلا الله يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا مقسط يا الله لا إله إلا الله يا مقسط يا الله لا إله إلا الله يا جامع يا الله لا إله إلا الله يا جامع يا الله لا إله إلا الله يا جامع يا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا غني يا الله لا إله إلا الله يا غني يا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا غني يا الله لا إله إلا الله يا مغني يا الله لا إله إلا الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اشف امراضنا يا شافي الامراض اللهم اشف امراضنا يا شافي الامراض آفاتنا يا دافع الآفات اللهم ادفع آفاتنا يا دافع الآفات يا مانع يا الله لا إله إلا الله يا مانع يا الله لا إله إلا الله يا مانع يا الله لا إله إلا الله يا الله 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 يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا نافع يا الله لا إله إلا الله يا نافع يا الله لا إله إلا الله يا نافع يا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا نور يا الله لا إله إلا الله يا نور يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا هادي يا الله لا إله إلا الله يا هادي يا الله لا إله إلا الله يا هادي يا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا بديع يا الله لا إله إلا الله يا بديع يا الله لا إله إلا الله يا الله لا إله إلا الله يا باقي يا الله لا إله إلا الله يا باقي يا الله لا إله إلا الله يا باقي يا الله لا إله إلا الله يا وارث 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 يا الله لا إله إلا الله يا رشيد لا إله إلا الله يا رشيد يا الله لا إله إلا الله يا رشيد يا الله لا إله إلا الله يا رشيد يا الله لا إله إلا الله يا صبور يا الله لا إله إلا الله يا صبور يا الله لا إله إلا الله يا صبور يا الله لا إله إلا الله إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي
إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات اللهم اقض حاجاتنا يا قاضي الحاجات واشف أمراضنا يا شافي الأمراض اللهم اشف أمراضنا يا شافي الأمراض اغفر آفاتنا يا دافي الآفات اللهم اغفر آفاتنا يا دافي الآفات لا إله إلا الله الذي لم يلد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم لا إله إلا الله العلي الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد المرسلين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد المجاهدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الخائفين പ്രിയപ്പെട്ട മുഅ്മിനീങ്ങളെ അസ്മാഉൽ ഹുസ്ന റാത്തിബുൽ ഇജാബത്തുള്ള റാത്തിബായിട്ട് അല്ലാഹു റബ്ബ് സുബ്ഹാനഹു വ തആല ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാവട്ടെ ഞങ്ങളെ മുസ്തഫ സുഹരി ഉസ്താദ് ജിസ്തിയ ട്രസ്റ്റ് ഇതിലെ പേരിൽ മർകസുൽ ഖിദ്രിയ ഇതിലെ നടക്കണിക്കത്തെ ഓരോ റാത്തീബും അതേപോലെ ബുർദ മജ്ലിസും വിവിധങ്ങളായ ആത്മീയമായ മജ്ലിസ് അല്ലാഹു റബ്ബ് സുബ്ഹാനഹു വ തആല ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാവട്ടെ അല്ലാഹു റബ്ബ് സുബ്ഹാനഹു വ തആല ഈ മജ്ലിസിലെ അല്ലാഹു തആല എല്ലാവരെയും ദോഷങ്ങളെല്ലാം മാപ്പ് നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ എല്ലാവിധ ആഫാത്ത് മുസീബാത്ത് ഇടുങ്ങിയിട്ട് ദുരന്തങ്ങൾ സിഹർ ഐൻ ചതി വഞ്ചനകൾ അല്ലാഹു തആല സലാമത്താക്കുമാറാവട്ടെ റബ്ബ് സുബ്ഹാനഹു വ തആല തന്നതിലും എല്ലാം അല്ലാഹു തആല ധാരാളം ഖൈറും അല്ലാഹു അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ മഹാന്മാരായ ഔലിയാക്കളുടെ ബർക്കത്തോടെ കറാമത്ത് പ്രത്യേകമായി അസ്മാഉൽ ഹുസ്ന അല്ലാഹുവിന്റെ തങ്ങളായ പേരിന്റെ ബർക്കത്തും അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല എല്ലാവരെയും ഹാസിലാക്കി തരുമാറാവട്ടെ അല്ലാഹു റബ്ബ് സുബ്ഹാനഹു വ തആല ദുആ കൊണ്ട് വസിയത്ത് പറഞ്ഞു ആരെല്ലാം അല്ലാഹു തആല എല്ലാവരെയും ഹാസിലാക്കി കൊടുത്തിട്ടു ഞങ്ങളിലുള്ള എല്ലാ രോഗങ്ങളും ശിഫ നൽകുമാറാവട്ടെ എത്രയോ രോഗികൾ പലവിധ രോഗം കൊണ്ട് ബുദ്ധിമുട്ടിലായിട്ട് എല്ലാവർക്കും സന്തോഷവും നല്ലൊരു കൂടിയതായ അതുപോലെ അതുപോലെ തന്നെ എല്ലാവർക്കും റാഹത്തും സന്തോഷവും അല്ലാഹു നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ എല്ലാ നിലക്കും സന്തോഷവും റാഹത്തും ഖൈറും പ്രദാനം ചെയ്യുമാറാവട്ടെ ആഖിറു ദഅവാഹും അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ ദുആ വസിയ അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു.